البشاميل بتاعي هتغلوه كده كويس ان انا زودته لان السمك بتاعه كده كويس. هنحطه على جنب هيبرد شويه. هجيب المكرونه اللي انا سلقاها هحطها لك كله على البوتاجاز اهو عشان مفيش حاجه تفوتك. هعمل ايه؟ هصب شويه من البشاميل ده شويه كده صغيرين واقلبهم عشان يمسكوا في بعض. لما تيجي تقطعيها تلاقيها قطعه ما تلاقيهاش بتفك منك. تمام؟ شويه كده وخلاص. المكرونه زي ما انت شايفه اهي بصي بتتقطع قطع لسه نيه شويه. هبدا على الحله اللي انا دهناها احط نص كميه المكرونه. نص الكميه ازاي؟ بحط تحت واخلي بالنظر كده احط نص وهيتبقى نص. هبدا افردها كويس اللي بيها تغطيلي السطح بتاع الصينيه كله. السطح يعني قعر الصينيه كله يبقى متغطي. ليه؟ عشان لما اجي احط الحشوه بتاعتي ما تبقاش تنزل في القعر وتلزق وتخلي الصينيه تلزق مني. احط شويه تاني عشان انا فوق ممكن ادارك البشاميل. هنا لازم اكون حاطه المكرونه. زي ما انت شايفه المكرونه صحيحه وواضحه. الخلطه بتاعتي انا عملتها وهبدا اصفيها عليها كلها. ده ربع كيلو لحمه من الحاجات اللي انا حطيتها. ما بستحملش البخار والصوت. اركن في الحوض عندي مع الحاجات اللي انا عايزه اقول لك. ده كله ما شاء الله ربع كيلو لحمه، بصلتين، طماطميتين، جزرتين، واحيانا كنت بحط فيها كوسه وعلى فكره ما بتبانش. ببشر معاها كوسه بتدي قيمه غذائيه اعلى واحسن وطعمها حلو جدا وما بتبانش. مش بتبان ان انت حاطه كوسه، لكن هما في المطاعم بيعملوا كده. جوزي اللي نصحني وقال لي حطيها وجربيها وفعلا مش هتبان وفعلا ما بانتش. عشان لو طلعت وحشه ولا هياكلها فمش هقول لك على حاجه وحشه. هبدا انزل بقيه المكرونه بتاعتي واشيل حلل حاجتي برده في الحوض. اوسع لنفسي على قد ما اقدر. اوسع لنفسي. ليه؟ كل ما كانت الدنيا مرتاحه معاكي والدنيا ماشيه كويس كل ما انت بتعملي براحه وبنفسيه احسن. تمام. هبدا ادوس عشان تمسك في بعضيها تحت. بتاكد دي او بالسباتولا بتاعتي او بالمعلقه الخشب دي اي حاجه. المهم اسدد اي فتحات ممكن ينزل منها البشاميل. تمام. هعمل ايه تاني؟ هقول بسم الله الرحمن الرحيم وابدا اصب البشاميل بتاعي. هصب واخلي شويه واشوف الدنيا هتمشي ازاي. لان هي هتاخدهم متقلقيش. على ما ينزل تحت اللي بينزل تحت ده بيمسك معاها. بس هي مشكلتها لو مليانه قوي بتقعد تطشطش بقى في الفرن وتعمل فيلم هندي. هبدا اهزها كده هزه عشان تنزل والباقي يبقى هما زي ما قلنا ال4 معالق دقيق وال4 كوبايات سوائل بيعملوا لك صينيه حلوه جدا. ما اعتقدش انها طلعت زياده. وكل ما كان البشاميل بتاعها حلو مظبوط كل ما كانت هي كويسه. المفروض ان انا اشغل الفرن من بدري بس انا قلت على ما تجف شويه يعني البشاميل يمسك نفسه وهي تمسك نفسها نحطها ان شاء الله من غير مقاطعه في الفرن. هجيب السباتولا ما بنرميش حاجه عشان ما نتبطرش على نعمه ربنا عشان ما تزولش من وشنا. لسه فيها شويه اهو. هبدا ما دام مش هعمل بيهم حاجه ولا ينفع يتشالوا في التلاجة. وممكن الواحد يحط البشاميل الزياده على فكره في التلاجة في كيس نايل وتحطيه وتطلعي منه الهواء هيبقى زي الفل. كده المكرونه خلصت. على فكره والله هي مش صعبه ولكن عايزه بس تجهزي كل حاجتك الاول وبعدين ابداي رصي زي ما انت عايزه. بحاول افتح فتحات تنزل عشان المكرونه توصل البشاميل يوصل للمكرونه اللي تحت. وهسيبها شويه وهولع الفرن واسخنه. البشاميل بتاعي هتغلوه كده كويس ان انا زودته لان السمك بتاعه كده كويس. هنحطه على جنب هيبرد شويه.
هجيب المكرونه اللي انا سلقاها، هحطها لك كله على البوتاجاز اهو عشان مفيش حاجه تفوتك. هعمل ايه؟ هصب شويه من البشاميل ده، شويه كده صغيرين، واقلبهم عشان يمسكوا في بعض. لما تيجي تقطعيها تلاقيها قطعه، ما تلاقيهاش بتفك منك. تمام؟ شويه كده وخلاص. المكرونه زي ما انت شايفه اهي بصي بتتقطع قطع، لسه نيه شويه. هبدا على الحله اللي انا دهناها احط نص كميه المكرونه. نص الكميه ازاي؟ بحط تحت واخلي بالنظر كده، احط نص وهيتبقى نص. هبدا افردها كويس، اللي بيها تغطيلي السطح بتاع الصينيه كله. السطح يعني قعر الصينيه كله يبقى متغطي. ليه؟ عشان لما اجي احط الحشوه بتاعتي ما تبقاش تنزل في القعر وتلزق وتخلي الصينيه تلزق مني. هحط شويه تاني عشان انا فوق ممكن ادارك البشاميل. هنا لازم ايه؟ اكون حاطه المكرونه. زي ما انت شايفه المكرونه صحيحه وواضحه. الخلطه بتاعتي انا عملتها وهبدا اصفيها عليها كلها. ده ربع كيلو لحمه من الحاجات اللي انا حطيتها. ما بستحملش البخار والصوت، اركن في الحوض عندي مع الحاجات اللي انا عايزه اقول لك. ده كله ما شاء الله ربع كيلو لحمه، بصلتين، طماطميتين، جزرتين، واحيانا كنت بحط فيها كوسه، وعلى فكره ما بتبانش، ببشر معاها كوسه، بتدي قيمه غذائيه اعلى واحسن، وطعمها حلو جدا وما بتبانش. مش بتبان ان انت حاطه كوسه، لكن هما في المطاعم بيعملوا كده. جوزي اللي نصحني وقال لي حطيها وجربيها، وفعلا مش هتبان، وفعلا ما بانتش. عشان لو طلعت وحشه ولا هياكلها، فمش هقول لك على حاجه وحشه. هبدا انزل بقيه المكرونه بتاعتي واشيل حلل حاجتي برده في الحوض، اوسع لنفسي على قد ما اقدر. اوسع لنفسي. ليه؟ كل ما كانت الدنيا مرتاحه معاكي والدنيا ماشيه كويس، كل ما انت بتعملي براحه وبنفسيه احسن. تمام. هبدا ادوس عشان تمسك في بعضيها تحت. بتاكد دي او بالسباتولا بتاعتي او بالمعلقه الخشب دي، اي حاجه، المهم اسدد اي فتحات ممكن ينزل منها البشاميل. تمام. هعمل ايه تاني؟ هقول بسم الله الرحمن الرحيم وابدا اصب البشاميل بتاعي. هصب واخلي شويه واشوف الدنيا هتمشي ازاي، لان هي هتاخدهم متقلقيش. على ما ينزل تحت، اللي بينزل تحت ده بيمسك معاها، بس هي مشكلتها لو مليانه قوي بتقعد تطشطش بقى في الفرن وتعمل فيلم هندي. هبدا اهزها كده هزه عشان تنزل، والباقي يبقى هما زي ما قلنا ال4 معالق دقيق وال4 كوبايات سوائل بيعملوا لك صينيه حلوه جدا. ما اعتقدش انها طلعت زياده، وكل ما كان البشاميل بتاعها حلو مظبوط كل ما كانت هي كويسه. المفروض ان انا اشغل الفرن من بدري، بس انا قلت ايه، على ما تجف شويه يعني البشاميل يمسك نفسه وهي تمسك نفسها، نحطها ان شاء الله من غير مقاطعه في الفرن. هجيب الاسباتولا، ما بنرميش حاجه عشان ما نتبطرش على نعمه ربنا، عشان ما تزولش من وشنا. لسه فيها شويه اهو. هبدا ما دام مش هعمل بيهم حاجه ولا ينفع يتشالوا في التلاجة، وممكن الواحد يحط البشاميل الزياده على فكره في التلاجة في كيس نايل وتحطيه وتطلعي منه الهواء، هيبقى زي الفل. كده المكرونه خلصت على فكره. والله هي مش صعبه، ولكن عايزه بس ايه، تجهزي كل حاجتك الاول وبعدين ابداي رصي زي ما انت عايزه. بحاول افتح فتحات تنزل عشان المكرونه توصل، البشاميل يوصل للمكرونه اللي تحت، وهسيبها شويه وهولع الفرن واسخنه. اعملي كل حاجتك على مهلك وما تتسربعيش. حطي الحاجه اللي انت هتشتغلي بيها حواليكي، جنبك على ترابيزه، جنبك على البوتاجاز، زي ما انت عايزه. تمام. المره اللي فاتت لما عملت البشاميل عملت اللي هو بيستوي على النار،
كلام جميل. المره دي هنعمله ني في ني، اللي هو بتحطي كل حاجه. انا حاطه الحله بس كنت هسخنها واعمل سخن، فخلاص مش هنعمل. فهنعمل ايه؟ هننزل 4 معالق دقيق. 4 معالق هم اقل حاجه ممكن تعملي بيهم البشاميل لصينيه كبيره. تمام. دايما خلي عندك كيلو دقيق احتياطي في البيت. انا الكيلو ده بقالي يجي شهر، بعمل منه سمك، اعمل منه اي حاجه، وقاعد وقرب يخلص جبت واحد تاني وركبته. تمام. ادي ال4 معالق. هنحط السمنه. هنحط الاول اللبن، انا بدفيه. هحط الزبده، احط معلقتين كبار، واللبن بيسخن هيسيح لي كل ده. وهحط الملح وهحط الفلفل وهحط بلاش السمنه كتيره، لان الواحد بنعالج من ناحيه ونبوظ الدنيا من ناحيه تانيه. تمام. ادي ني في ني. هزود شويه على اللبن اللي عندي كوبايتين تقريبا او كوبايتين ونص، فهزود عليهم كيس شوربه لان انا بحبها خفيفه. هبدا احط التوابل بتاعتي. الملح، حطيت شويه ملح، هحط شويه فلفل اسمر، وهي دي التوابل غالبا اللي بتتحط في البشاميل. الحاجه الوحيده اللي بتضاف لها اللي هي بشره جوز الطيب دي على الحاجات دي، بتخليها حدوته. انا مش عاجبني في الموضوع ده كله غير طبعا كل التوابل خلصت والتوابل غليت نار. ما عنديش جوز الطيب غير اخر حته ديت، وما عنديش حبهان. الحبهان دخل سعره في 1000 جنيه. الحمد لله على كل شيء، ربنا يرخص القوت يا رب. تمام. اخليها باخد منها حته اللحمه، حته منها الحاجه، وعندي اللبن وعندي بقيه التوابل العاديه. هيبدا اللبن بتاعي يدفى شويه شويه. هبدا افك بيه حبه حبه السمنه والدقيق والملح والفلفل. هعمل كله على البارد، ودي للناس اللي ما بتعرفش تعمل البشاميل وبتخاف لا تتخن منها. تمام. بقيت اللبن اهو. هحط الشوربه وهي بتفك، لان انا لسه مطلعاها من الثلاجه من شويه عشان اخد منها لوح فتة. هحطها على النار تفك شويه عشان ما تبقاش ساقعه تجمد لي الحاجه، وهوطي عليها النار واسيبها تسيح. هقلب في الحاجه بتاعتي كويس جدا. حطينا احنا الملح والفلفل، وحطينا اللهم صل على النبي احسن، وحطينا اللبن، وحطينا هشوف واحده ماجي والله، وغالبا كان عندي ان شاء الله عندنا كل حاجه. هحط واحده ماجي وهسيبها تفك براحتها وهتبوش ان شاء الله. مجرد ما بتحطي الحاجه على النار، الحاجه وانت بتقلبي كده بتبدا تبوش. هبدا اولع النار بسيط خالص على ما الشوربه تفك، وهبدا اقلب، لان هي كده هتطلع تخينه بال4 معالق وكميه اللبن دي هتبقى تخينه قوي. الم اللبن مش عايزاه كله في الحوض وارميه. انا ما عنديش حاجه وسخه غير يعني حتى طبق السلطه اللي عملتها غسلته، ما عنديش حاجه وسخه. اي حاجه في الارض بشيلها على ما اجي انضف اخر ما اخلص. كل حاجتي متشاله. حتى عملت الخميره هشوف هعمل ايه، وركنتها على جنب وغطيتها وسبتها تشتغل براحتها على ما تخلص البشاميل. تمام. هفضل معاها هقلب واحده واحده. احنا مش ناسيين حاجه كده، نتذكر مع بعض. حطينا الدقيق والسمنه وهو ده الاساسي، حطينا اللبن وهو ده اللي هيفك لنا الحاجات الجافه، حطينا الملح والفلفل، وحطينا رشه جوز الطيب، وحطينا واحده ماجي عشان يبقى طعمها حلو وملحها يبقى حلو. انا حاطه ملح في السلق بس، وحطيت شويه هنا. تمام. هنفصل شويه على ما يعمل عشان اطلع. عندي البشاميل داخل على تسويه اهو. زودت الشوربه لان اللبن كان قليل، والشوربه بتاعت لحمه عملتها، وانا عندي بقيه فراخ بره. وادي البشاميل. طول ما انا حاسه ان هو بيبدا يتخن هقلب، يعني بدا ياخد سمك شويه. ايدي فيه عشان ما يلزقش في قعر الحله ويتجمد مني فيبقى صعب.
واحنا قلنا حطي كل حاجتك على البارد وقلبي وحطي على النار. الدقيق على كل معلقه دقيق بتحطي كوبايه سوائل، تحطي شوربه، تحطي لبن، حطي اللي انت عايزاه واللي يناسبك. يعني في ناس عندها تحسس من اللبن فبتحط الشوربه. كل واحد يعمل الحاجه اللي تريحه، كل واحد ادرى بمصلحته وادرى هو بيعمل ايه. البشاميل اللي عندي داخل على تسويه، انا موطيه النار شويه، هعلي شويه. تعرفي ازاي ان البشاميل استوى؟ تعرفي لما زي اي حاجه بتغلي، فاهماني؟ عندي هنا الصينيه رشيت فيها زيت ذره، طبعا ما حطيتش زيت تموين لان احيانا بيبقى له ريحه فهبوظ الاكله كلها، فحطيت شويه زيت ذره ورشيت شويه دقيق بقسماط. رش شويه دقيق، رش شويه بقسماط، رش دقيق بقسماط، رش اللي انت عايزه ترشيه. اهي ماده عازله والسلام في الصينيه. حاسه ان هي هتطلع تقيله شويه فهزود شويه ميه صغيرين، لان لو قعدت وتبرد بتبدا تتخن زياده. مخليه الميه جنبي عشان انا عايزاها رقيقه. بمجرد ما انت بتعمليها وبتركنيها شويه على ما ترصي الصينيه بتاعتك بتبدا هي اللهم صل على النبي احسن، بتبدا تتخن. يعني هي حاسه بسمكها في قعر الحله. هنشيل البراد على جنب بعيد عن السلك ونقرب. اول ما تبدا تبقبق كده شويه يبقى احنا خلاص البشاميل بتاعنا استوى. نركنه جنبينا ونبدا نرص الصينيه بتاعتنا.